السلام عليكم، فيديو جديد في عنبر 7 وحديث عن نص نهائي للتشامبيونز ليج. زلزال ملعب الاتحاد والانتر يحسم ديربي ديلا مادونينا. لايك وشير وسبسكرايب، تابعونا على كل المنصات. فيلا بينا. نص نهائي مثير زي ما توقعنا، والنتائج هتشوفوها قدامكم دلوقتي على الشاشه. نبتدي بديربي ديلا مادونينا. انا هاجل الكلام الانتر في اخر الفيديو لان في فاينل اسطنبول وازاي يلاعب سيتي والحركات دي كلها. فانا هبتدي بالميلان. الميلان عنده شقين، شق في حظ شويه وانه كان حظه وحش، والشق التاني كانت حاجه فنيه كده. الشق الاولاني ان غياب لياو في مباراه الذهاب، اللي هو اصلا اهم قطعه في الفريق واكتر لعيب مساهمه في الاهداف. تاني حاجه في الذهاب برضه في الشوط الاولاني بن نصر اتصاب. تالت نقطه بقى ان الميلان عنده احصائيه في الدوري ان كل ما يخش فيه جون في اول 10 دقايق بيخسر الماتش، وبيخسر الماتش بسكور. نيجي بقى كده نشوف ايه اللي حصل في الماتش. الانتر جاب جونين في اول ربع ساعه. نروح بقى للشق الفني، وده يشيله بيولي ويشيله إدارة النادي والنادي كله. انت دلوقتي لياو غايب وبالنصر اتصاب، فريق كله يتشل. الانتر حافظك وقاريك ويقفل عليك الطريقة بتاعتك. ما عندكش حل واحد يا بيولي تعمله. عارفين ان الدكة عندك ميتة، وعارفين ان لياو مش موجود وابراهيم دياز مش في فورمته. بس ميلان يقع كده، ودي غلطة من الإدارة. فين الصفقات في يناير؟ ما انت عارف ان انت هتكمل في الشامبيونز ليج. فبصراحة كان امر غريب قوي من الميلان. في نقطة كمان رقمية ان الانتر، وده يبين لك برضه سيرته فوق الانتر قبل الماتش. الانتر جاب 66 جون في الدوري، الميلان داخل ب 51 جون بس. وده يبين لك الفرق بين الانتر والميلان. الفرق في النزعة الهجومية واستقبال اهداف، الانتر اقل من الميلان. فكل ده حصل في الذهاب. جه ماتش في الدوري، لقينا الجمهور بيكلم من الميلان ولاعيبه الميلان لقطة أسطورية. قلنا بس في ريمونتادا وهتتكسر الدنيا في الإياب. جينا الإياب، الانتر برضو احسن. الانتر بيلعب بمزاج، بيضيع وقت، والماتش عدى والميلان برضو ما عملش فرص وبس كده. والانتر يروح الفاينل اول مره من 13 سنه عشان يقابل القاطره البشريه هالاند والسيتي. نروح بقى الماتش الاتحاد، وده كان ماتش مليء بالمفاجآت، ولازم نتكلم على الماتشين بصراحه. كل ماتش فيهم قصه وروايه. بس قبل ما ابتدي في التفاصيل التكتيكيه المعقده، لازم اقول ان الماتش ده بالظروف دي بفورمه السيتي المرعبه دي في الاياب، وان هي تحصل قدام ريال مدريد تخسر 4-0، ان دي اشاره تسليم الرايه وتسليم العرش من ريال مدريد محتكر اوروبا اخر السنين لمحتكر اوروبا مستقبلي السيتي. نخش بقى في التفاصيل المعقده تكتيكيا. ولازم عشان تفهم اللي حصل في الماتشين دول لازم نعمل مقارنه ونربطهم ببعض. في الذهاب انشيلوتي نزل بالطريقه العاديه بتاعته وقافل ورا، وهنعمل مرتده على فينيسيوس وبنزيما. والناحيه التانيه سيتي عايز ينزل يستحوذ ويلعب الكره بتاعته ويجيب اهداف من بره عشان ينهي الماتش بسرعه. السيتي قعد ربع ساعه بلا خطوره خالص، وقعد نص ساعه بلا خطوره خالص. طب كان ايه السر؟ ان كان جارديولا عامل غلطه انه كان حاطط برناردو سيلفا لوحده على كامافينجا، ووكر ما بيطلعش عشان يقفل على فينيسيوس، ودي بروين كان مستني في العمق. فانت كده انشيلوتي نجح انه يخليها واحد على واحد بكامافينجا وبرناردو سيلفا. هتلاقي السيتي ماسك كوره، استحواذ 80% 90%، ولا فرصه على كورتوا. جت الدقيقه 35 ريال مدريد اخذ الكوره حلو قوي من مودريتش لكامافينجا، فينيسيوس شمعها في سقف الشبكه. وعلى فكره المفاجاه لإيدرسون ان فينيسيوس ما بيشوطش من الحته دي. فينيسيوس كان متوقع انه هيباصيها رودريجو، فينيسيوس فاجئ الكل وحطها، عشان كده إيدرسون ما كانش واقف على مشط رجله. ادي حته في الذهاب اهي. طيب ايه بقى اللي حصل في الاياب واتغير؟ جوارديولا استعمل التكتيك المضاد. قال لك هو مش فينيسيوس ده اللي مرعب وهو ده اللي عامل لي مشاكل الدنيا والاخره كلها؟ طب خلاص، انا هطلع ووكر واخلي دي بروين يضم مع برناردو سيلفا، واجبر انشيلوتي انه يرجع فينيسيوس يدافع واستريح من الصداع ده كله. طبعا فيها ريسك مرعب، لكن نجحت معاه، وبقى السيتي من الحته دي مرعب. وبس برناردو سيلفا بيجيب الجون الاول، بيجيب الجون الثاني، وفينيسيوس بعد الجونين يروح متعصب ورايح لانشيلوتي يقول له طب ايه الوضع دلوقتي؟ احنا كده اجبرتني ندافع انا ورودريجو، سيتي بنزيما لوحده مع دياز ستونز رودري، وستونز اللي قلب محور فجاه واكانجي، فمش نافعه. وانا قاعد ادافع وبرده مش نافعه، مين نخترق؟ طب ايه الحل؟ دي كانت اول مشكله واول فارق بين الماتشين. الفرق التاني كان روديجير في ماتش الذهاب كان ماسك هالاند، هالاند ما كانش موجود حرفيا. الاياب بقى راح مقعده. طب ليه انشيلوتي ولعبت ميليتاو؟ هالاند ضيع كورتين خطيرتين جدا وكسب كل القرارات المشتركه. بجد كورتوا شال كورتين بجد يستاهل البالون دور مع الريال. الفرق الثالث هو اختيارات نص الملعب.
انت نص الملعب في الذهاب كان لازم يبقى كده عشان تقدر على ملعبك تنقل الكره لقدام وتوصل الكره لفينيسيوس وتهاجم على ملعبك. لكن انت الماتش التاني انت عارف ان ايا كان حاله السيتي انت هتاخد دش اول ربع 45 دقيقه، يبقى كان لازم تشاوميني وفالفيردي مع بعض وواحد من كروس او مودريتش. ده انت كمان اللي زود لك المشاكل ان كروس ومودريتش كانوا وحشين كمان، الدنيا باظت خالص. واخر فرق بقى قدام الفروقات الحاسمه واللي كبرت النتيجه هي دكه الفريقين. شوف ده بينزل ايه وده بينزل ايه. ده عنده لسه على الدكه الفاريز اللي احسن من هالاند في الشامبيونز ليج، وعندك فودن ومحرز، كل دول دكه. الناحيه الثانيه ماريانو دياز، لوكاس فاسكيز، اسينسيو. كده كده من وجهه نظر اي حد مكان ريال قدام فورمه السيتي دي المرعبه دي كان كده كده هيخسر. فكده الريال طلع بموسم بالكوبا ديل ري بس، والناحيه الثانيه السيتي عنده منافسه على الثلاثيه. فالريال كده هنشوف بقى انشيلوتي قاعد ولا مش مكمل. كل الاقاويل بتقول ان هو قاعد سنه كمان، فممكن بقى نعمل ماذا يحدث بعد انتهاء الموسم ونشوف ماذا يحدث ريال مدريد في فقرتكم المحببه. وبس كده في اسطنبول السيتي هيلاعب انتر زي ما انا توقعت. بس قبل ما نروح للماتش ده ونتكلم عنه تكتيكيا، انا حابب نعمل لعبه ترفيهيه كده زي سكاي سبورتس، وهي التشكيله ميكس كده بين سيتي وانتر، ودي هستخدمها كنوع من الترفيه في الفيديو وهستخدمها في حته تحليليه في الاخر. تشكيله 4-3-3. عندي اونانا في حراسه المرمى، باستوني، اتشيربي، ووكر، اكي، رودري، دي بروين، باريلا. ثلاثي هجومي، براندو سيلفا، هالاند، لوتارو مارتينيز. نتكلم كده في نقطتين بسرعه عن الموسم الاوروبي تحديدا. كنت قاعد مع صديقي ابو جبل على القهوه وكنا بنتناقش في تحضير الفيديو كده. قال لي انت مش واخد بالك من حاجه؟ تشامبيونز ليج، دوري اوروبي، دوري المؤتمرات، كلهم فيهم طرف ايطالي، وده يبين لك ان الدوري الايطالي عدو بقوه. النقطه الثانيه قال لي طب مش ملاحظ ان في اللعيبه الارجنتينيين مؤثره جدا مع فرقهم؟ عندك لوتارو مارتينيز، عندك لاميلا مع اشبيليه، عندك الفاريز مع السيتي، عندك كذا عنصر. فانا قلت له كاس العالم ده من الحاجات اللي بتفرق في اي مسيره اي لعيب. ياخد كاس العالم يقول لك انا خلصت كره القدم ويريح بقى وياخد فلوس، او انه يكمل ويستفيد من ده انه ينضج بشخصيته ويبقى عنده اسلوب في ارض الملعب ويفرق مع فريقه. والارجنتينيين نجحوا في ده، ما عدا ممكن انزو فرنانديز مثلا، وده بسبب ان فريقه واقع وان سعره عالي جدا 120 مليون، فنحكم عليه من الموسم الجاي. وكده بقى انا خلاص ما بقاليش غير معركه فاينل اسطنبول بين السيتي والانتر. وهنا بقى انا شايف على السوشيال ميديا من بعد الجول الثاني برناردو سيلفا قدام الريال، السيتي خلاص خد البطوله، السيتي هو الاقوى، السيتي هو اللي مش عارف ايه وكده. وانا من الناس دي، انا متوقع من الاول ان السيتي هو بطل البطوله. لكن انت الناحيه الثانيه قصادك في فرقه عندهم نفس الحلم، عندهم مدرب بيدي خطط، عندهم 11 لعيب، وعندهم جمهور نفسهم يكرروا حلم وهم خدوا البطوله دي قبل كده. فانا بقى بعد ما شفت الاجواء دي كلها قررت ان في الفيديو ده استغل الفرصه واتكلم على الانتر، وان انا اتكلم من زاويته هو شايف الناس كلها مرشحه السيتي، لكن انا جاي بوريك بقى من زاويته وبطاقه تعريفيه للانتر والدوري الايطالي ازاي يقدر يتعامل مع السيتي. اول حاجه الانتر بيحب يلعب 3-5-2. في الحاله الهجوميه مثلا لو اختار دي ماركو مثلا هو اللي يهاجم، هيرجع دمفرايز يقف 3 دفاع وباستوني يطلع لنص الملعب يغطي ورا دي ماركو، وان هو يلعب باصات سريعه بين مختريان وباريلا وكده لحد ما دي ماركو يوصل للطرف الشمال يجي يمسك الكوره يعمل فنت او يعرض على طول، يكون جوه في كثافه عدديه مكونه من ديزيكو ولوتارو وباريلا ومختريان. فدي التكتيك الاساسي، ويخلي بروزوفيتش او باريلا لو لسه ما دخلش جوه البوكس ان هو ياخد السكند بول من بره ال 18 ويعيد البناء الهجومي تاني. لو انتر بقى معهوش الكوره عايز يضغط يجيبها على طول من قدام، بيقلبها 3-3-4. الاربعه اللي قدام الاثنين مهاجمين ودان فرايز ودي ماركو، ودي بتخلق له كثافه عدديه في الضغط بيحس ان المنافس اللي قدامه يضطر يشتت الكوره، فيروح اتشيربي ودي فرايز عمالقه ورا يروحوا مطلعين الكوره وراجعين استحواذ ثاني للانتر. طيب في الحاله الدفاعيه بقى دي حاجه تقليديه قوي لاي تشكيله فيها الثلاثه، ان هي بتتقلب 5-3-2 في الدفاع، فدفاع الانتر ما يتخافش عليه. نيجي بقى نربط بقى الكلام ده كله بماتش السيتي اللي جاي. انزاجي وهو داخل يفكر للماتش انا هحط نفسي مكانه. اول حاجه تعملها تتفرج على ماتش سيتي وتشيلسي بتاع نهائي الشامبيونز ليج، ماتش قريب، ماتش تشوف فيه فكر جوارديولا وتشوف فيه فريق كان برضو ايه زيك كده داخل انه هيخسر قدام السيتي، فتشوف تعامل ازاي. النقطه الثانيه لازم تعرف الاول نقط قوتي فين ونقط ضعفي ايه، انا اولي ايه واخري ايه، دي اهم حاجه في الماتش زي ده. انا نقط قوتي هي العمق، وده يرجعني بقى للكومباين تيم، اني قلت ايه اختياراتي الانتر كلها كانت في العمق، ما تلاقينيش اخترت مثلا دي ماركو او ديم فرايز والكلام ده. فدي
نقط قوه الانتر هي عمقه، نص ملعبه قوي جدا، دفاعه قوي جدا. نقط الضعف هي الاطراف ما فيهاش اي شك. طيب انا بقى اواجه السيتي ازاي؟ مفيش خوف على الانتر بالنسبه لي من الدفاع، هيقف صلب هيقرف السيتي، واول 45 دقيقه كده كده هيدافع. طيب المشكله عند الانتر هتبقى هجوميا، انت ما ينفعش تلعب انك تدافع طول الوقت وتلعب على الكاونتر اتاك على جيكو، مش هينفع، انسى، هتكرر ماتش بنزيما تاني. لان انت السيتي تحولاته سواء الهجوميه او الدفاعيه مرعبه وبتتعمل بسرعه جدا، فانت لازم تاخد الريسك وتلعب كوره في فترات كبيره من الماتش. لازم تهاجم السيتي بكورتك باللي انت قوي فيه، يعني ده الحل الوحيد اللي عندك. هتقعد تدافع وتوصلها ضربات جزاء وكده مش في مصلحتك. السيتي كل ما الماتش بيعدي كل ما بيزود ضغطه وعنده الدكه اللي تشيله. خد بالك دي نقطه مهمه جدا، السيتي عنده كذا رئه يقعد معاك شوط اول وشوط تاني واكسترا تايم كمان. لازم تهاجمه، لازم تلعب عليه بالريسك ده، ولازم تجيب لوكاكو مش جيكو، ولازم في نص الملعب تشانوجلو وبروزوفيتش وباريلا، اقوى حاجه عندك، لازم تبتدي قوي. وفي الاخر بعد كل اللي انا قلته ده توقعاتي هفضل مكمل عليها طول الحلقات، وهو السيتي بطل الشامبيونز ليج. لكن بالنسبه لي الفرق مش كبير، الناس محسيه ان هي 100%، لا انا بالنسبه لي 60-40. وبس بكده اكون خلصت. لايك وشير وسبسكرايب، تابعونا على كل صفحات التواصل الاجتماعي، ويلا سلام.